يوميا وقت المغرب النار توج وما بيك تتحمل لحد ما تفرج. قاعد ببيتك واهلك تحبهم حيل ومتاني فرصة تعوف اهلك وتهج. الله. وبكلمة واحدة يطيح من عينك ماي قد الذنوب اللي طاحن بموسم حج. يا سلام. يوميا عندك كل شي، تملك كل شي وتحس محتاج، وبين اصدقائك انت مصدر ازعاج. الله. بالمحكمة وما يهمك ما حكموك، ما يفرق الاعدام عن الافراج. الله. ارجع لروحك اذا ما بيها احراج. رخص الغالي رخصك واخذ التاج. يا فكرت بالجارحك خاف يضوج، ما راح تتكتل الوادم لو ضاج. الله. الله. يوميا وقت المغرب تفز عزاز وافكار ما فزت براس الجناز. الله. اقصى منياتك خطوه يمشيه الميل، الساعه من تتعدى تحسبها انجاز. حاربت روحك بيدك شلون تفوز. الله. باي حربك ما شفت واحد فاز. الله. يوميا وقت المغرب تظل محتار وتلوم روحك والحبل عالجرار. ما تريد تحكي وتختلط ويا الناس، تبقى بغرفتك من يجوكم خطار. نعم. هاي الكابل عندك بيش تفيد، وش عاجبك بيها وخفت تطفى النار. الله. صار هواي وهذا آخر انذار. تحتاج كلش مرحلة استقرار، ومشي بطريقك وابتسم يمكن خير، وخلي اللي يروح بظهرك ولا تنذار.